اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد أشرف الخلق وعلى آله وصحبه أجمعين. صباح الخير عليكم جميعا، صباح الرضا والمحبة والطاعة، صباح كل حاجة حلوة في حياتنا وحياتكم. ربنا يسعد أيامنا وأيامكم جميعا يا رب العالمين. يا ريت بقى لو أول مرة تشوفيني تنزلي تشتركي في القناة وتفعلي الجرس على الكل عشان يوصلك إشعار بكل فيديو جديد أنا بنزله، ويا ريت تدعميني باللايك. حبايب قلبي اللي بيتفرجوا عليا وبينسوا يحطوا لي اللايك وهم بيتفرجوا، يا ريت يا حبيبة قلبي تدعميني باللايك. هو ده اللي بيخلي الفيديو بتاعي يتشاف، وهو ده اللي هيحمسني ان انا ان شاء الله افضل مكملة معاكم، وان شاء الله القناة تكبر بتوفيق ربنا ثم بدعمكم ليا. النهاردة معانا فيديو خفيف كده، هو اتمنى اكون ضيفة خفيفة على قلبكم. قُمت بقى إيه، مع إني عندي دور برد، يعني بجد دور البرد ماسك فيّا بقى له أكتر من أسبوع مش عاوز يسيبني. أنا بقى من النوع من الناس اللي إيه، لو يعني تعبانة وفضلت راقدة باتعب على تعبي أكتر، فاهمين؟ فلازم أقوم إيه، إن أنا يعني أنسّي نفسي التعب، لإن لو أنا فضلت نايمة كده خلاص كده مش هاقوم أعمل أي حاجة. قُلت بقى إيه، أخُش أعزكم الله كده إيه، السيراميك بتاع التويلت وكده، فقُلت إيه، أنضّف معاكم كده الحمام، أنشّطكم وأنشّط نَفْسي وأدّيكم power. آآ إحنا في أيام داخلين على أيام، هي الأيام دي كُلّها أيام خير وبركة، وأيام مُفترجة عند ربنا ومن أفضل الأيام كمان عند ربنا. ربنا يبلّغنا يا رب رمضان وإحنا لا فاقدين ولا مفقودين، ويبلّغهُنا وإحنا في أفضل صحة وأتم حال يا رب العالمين. زي ما قُلت لكم بقى إيه، لو هتبدئي تنضيف، هتبدئي أي حاجة مثلًا، يعني إيه، ما تهلكيش نَفْسِك كُلّه في يوم واحد والّا في يومين، لأ. ابتدي خُشّي على حاجة، حاجة. مثلًا النهارده روّقي الدولاب بتاع المطبخ، آآ حيطة كده من حيطان المطبخ السيراميك. يعني مش لازم إنِّك تدخلي مثلًا المطبخ تشطّبي المطبخ كُلّه مرّة واحدة. لو أنتِ مثلًا إيه، تغسلي بقى إيه، بنطلّع كل المواعين حتى لو نضيفة بنطلّع كُلّه ونغسله تاني ونرجع نحطه من أول وجديد. ابدئي بقى إيه، قسّمي عشان ما تحسّيش إن أنتِ مُجهدة أو إن أنتِ بتتعبي. يعني حاجة، حاجة كده. ابدئي مثلًا إيه، الأيام الجاية دي برضه إيه، هنغسل البطاطين بطانية، بطانية كده. يعني ما تهلكيش نَفْسِك وتضغطي نَفْسِك وتبهدلي الدنيا حواليكِ كُلّه في وقت واحد، فاهمة؟ ابدئي بحاجة، حاجة. يعني يوم مثلًا نزّلي الستاير اغسليها وطبّقيها وشيليها. يوم كده لو هتغسلي سجاد والّا حاجة بالسجادة، بس استنوا إيه شوية كده يكون الجو اتضبط شوية. هو كده الحمد لله ابتدى يتعدل كتير الجو، يعني بالنهار عامل كإنه زي الصيف. وهو ده اختلاف الفصول، هو ده اللي مخلّينا بردانين كده كُلّنا. بس ابدئي بقى إيه، اغسلي كل يوم سجادة. اغسلي كل يوم نضّفي حيطة من حيطان السيراميك، ضرفة من دواليب المطبخ. وابدئي رُصّي تاني الحاجة، يعني ما تبهدليش الدنيا حواليكِ ده. هيخلّيكِ تبقي، يعني هتبقي مرتاحة أكتر، ومش هتبهدلي الدنيا حواليكِ، وفي نفس الوقت هتبقي مخلّصة كل حاجة وتحسّي كل حاجة حواليكِ نضيفة. أنا هنا بُصّي، هي بس أنا عشان الغسالة عندي تحت الحوض على طول، فلازم برضه بيوصل لها إيه، أي طرطشة، أي حاجة كده. بُصّوا يعني البوتاجاز جنبها على طول، يعني هي ما لهاش مساحة صراحة عندي. فأنا يعني مضطرة إن أنا أحطها في المكان ده. ابتديت برضه إن أنا أنضّفها لإنها قريبة جدًا من البوتاجاز، فأي حاجة تطرطش، أي حاجة مش عارفة إيه، فأكيد بتيجي عليها. فابدئي إيه، نضّفي حاجة، حاجة كده هتلاقي الدنيا حواليكِ زي الفل، يعني ما تجهديش نفسِك. هنا بقى خلاص كنت خلّصت اللي ورايا، وفي خلف الكواليس حاجات تانية كتير، بس أنا عشان ما أطوّلش الفيديو معاكم يعني، خلّصت اللي ورايا وكده، وابتديت إن أنا أدخل إيه، أعمل الغدا. يعني أنا الطبيعي بتاعي الغدا باعمله الساعة 16:00، 16:30 بابتدي إيه، أجهّز الغدا. هنا معايا بسارية، اللي يعرف البسارية مش عارفة بقى تعرفوها والّا لأ، يعني لو دولة تانية مش عارفة تعرفها والّا لأ، بس هنا كمصريين يعني أكيد عارفينها.
على فكرة دي من أكتر الحاجات المغذية جدًا، جدًا، وتعتبر ببلاش، سعرها يعني بتبقى رخيصة جدًا، وبعدين مليانة كمية كالسيوم مش طبيعية، يعني من أكتر أنواع السمك المفيدة جدًا، جدًا، وخصوصًا للعضم. وإحنا طبعًا طالعين من الشتا عضمنا رايح في داهية. بُصّوا بقى أنا هنا جِبت دقيق وحطيت عليه ملح وفلفل وكزبرة وكمون، وعايزة تحطّي شطة حطّي برضه شطة وشوية ملح. أنا هنا بامسك كل 5 بساريات مع بعضهم كده أهو من عند الديل، وابتدي إن أنا أعفّرهم في الدقيق كده مع بعض، بُصّي كده بالشكل ده. الحمد لله، الحمد لله عفوًا. دور البرد بجد حرفيًا مبهدلني، مبهدلني، مبهدلني يعني. بُصّوا كده بالشكل ده، ابتديت إن أنا إيه، آخُد كل 5 وحدات كده مع بعض وأجمّعهم مع بعض من عند الديل، وابتدي إن أنا أعفّرهم وأنا ماسكاهم كده في الدقيق مع بعض. أول ما بينزلوا يعني في الزيت بالشكل ده، خلاص هُم بقى بيثبتوا على نفس الشكل ده، بجد بيبقى شكلها جميل جدًا وتحسّيها بتتقدّم في المطاعم بنفس الشكل ده كده، يعني بيبقوا عاملينها في مطاعم كتير بتبقى عاملاها بنفس الشكل ده. بتبقى ممتعة كده وتفتح النِّفس. آآ ابدئي إن شاء الله نستعد كده، ما تضغطيش نَفْسِك لرمضان، يعني هو رمضان مش كل حاجة أكل وشُرب، رمضان يعني معظمه عبادة، ربنا عمل رمضان عشان نحس ببعض ونحس إن الناس بتجوع ونحس بالفقرا حوالينا وكُلّنا نحس ببعض. يعني ما تشيليش هَم الأكل والشُرب والحاجة، سيبيها لتيسير ربنا، ما تفكّريش، رمضان بييجي برزقه دونًا عن أي شهر تاني. بتلاقي سبحان الله، يعني لو ما عندكيش حاجة بتلاقي الخير جالِك من هنا، من هنا، من هنا، إزاي ما تعرفيش. لو أنتِ برضه في استطاعتِك إن أنتِ كل ما تنزلي زي ما قُلت لِك كده تجيبي أي حاجة تفرّزيها تحطيها في الفريزر نعمة ورضا، مش في استطاعتِك ولا يهمِّك ولا يشغلِك، كل حاجة برزقها وكل أيام ربنا، وخصوصًا الأيام المفترجة دي بيبقى يعني رزقها واسع، فما تشيليش هَم حاجة. قدرتِ إن أنتِ في معاكِ مثلًا 50 جنيه زيادة، 100 جنيه زيادة، 20 جنيه زيادة، أي حاجة معاكِ كل ما تنزلي ابدئي هاتي إن شاء الله، حتى لو هتجيبي بال2 كيلو طماطم، 3 كيلو واعمليهم صلصة وفرّزيهم، هاتي كيلو بزلة واقسميه على مرتين وحطيه، 2 كيلو قلقاس، وهكذا، وهكذا. يعني لو كل ما هتنزلي هتجيبي حاجة من الحاجات دي، هييجي إن شاء الله رمضان هو إحنا بنفرّز، يعني الهدف من تفريز الحاجة دي إن إحنا يكون عندنا وقت للعبادات، يعني مش هنبقى مستهلكين نفسنا ووقتنا كلّه في المطبخ، وغير كده إحنا بنبقى تعبانين ومُجهدين، يعني بيبقى علينا ضغط، يعني خصوصًا الستات، والله بجد ربنا يعيننا يعني. يعني بتبقى بُصّي من أول ما بتصحى بقى مشغولة في المطبخ والبيت ومع الولاد، وبعد الفطار تاني مواعين، وبالليل بعد صلاة التراويح تبتدي تاني تعمل أي حاجة مثلًا حلوة، تبتدي تحضّر للسحور، فبجد بيبقى يعني في ضغط شوية زيادة عن الأيام العادية كمان. ولكن إحنا يعني هدفنا من التفريزات والحاجات دي بنسهّل الحياة على نَفْسنا. طَب ما فيش، مش في إمكاني إن أنا أخزّن، خلاص سلِّمي أمرِك لله، كل حاجة بتبقى برزقها، والجودة بالموجودة زي ما بيقولوا، والدنيا بتمشي، يعني هو إحنا في رمضان، يعني إحنا دلوقتي مش بناكل، طَب في رمضان مش هناكل؟ لأ هناكل، ربنا بيرزق، فاهمين قصدي إيه؟ بُصّوا هنا بقى إيه، أنا كنت باحمّر البسارية، بُصّي كده بانزّلها أهو بالشكل ده. بُصّوا أنا خصوصًا لمّا باجي أعمل سَمَك، ما باحبش أهدّر في الزيت، لإن كده، كده الزيت اللي هيزيد منها بيترمى، وإزازة الزيت يعني عارفين كُلّنا سعرها وربنا يعيننا على اللي إحنا فيه، فاهمين قصدي؟ فباحب أحُط الزيت إيه، على القد يعني يا دوب، ما أحبش يعني إن أنا أهدّر فيه، لإن كده، كده هترميه. هنا بقى كان عندي بتنجانية كده أهو، رُحت برضه شاوياها على عين البوتاجاز من غير فرن ولا حاجة، باسهِّل على نَفْسي أنا. بس وطلّعت برطمان الطحينة اللي أنا كنت عاملاه معاكم، لو ما شُفتيش طريقة عمل الطحينة دي بجد موفّرة وبترمي، يعني لإن أنتِ كده، كده بتفُكّيها بمَيّة، بترمي معاكِ كمية كويسة جدًا، خام وتقيلة جدًا. يعني أنا كمان مش مزوّدة فيها الزيت،
فده مخليها تقيلة خام خام خام، يعني تقيلة قوي، يعني لو هتاخدي معلقة ولا معلقتين هيعملوا لك طبق محترم. هنا ابتديت اخد طحينة نزلت بيها على البتنجان اللي انا شوياه، وابتديت ان انا احط ايه، كمون وكزبرة وملح وليمون وكده، واحط برضو ايه سنة مية. تمام. آه، طبق من الأطباق المحببة لقلبي الطبق ده، يعني أنا ممكن أعمل طبق زي ده وأكله كده لوحده من غير سمك ولا أي حاجة، بجد طعمه تحفة، يعني لو مع شوية فول كده وشوية بطاطس محمرين كوجبة غدا نعمة ورضا، وبتبقى جميلة، وفي نفس الوقت ما استعملتيش زيت كتير، وفي نفس الوقت صحية يعني. تمام. ابتديت ان انا بس ايه، حطيت كمان عليها فصين توم، بس كان التليفون فصل مني مش عارفة ما ظهروش هنا معايا ليه. حطيت فصين توم مطحونين. ماشي. وفي الاخر بقى ايه، رشيت شوية زيت كده هوت على الوش، بس عشان يديها طراوة كده في الطعم. هنا بقى كان معايا جرجير، ابتديت ايه اعمل برضو طبق سلطة كده. انا احب الخضره كتيره جدا ايه في طبق السلطه يعني، بس لو ما فيش عادي يعني ممكن اعمل سلطه بالبصل والفلفل والطماطم، وبرضه بحب انا يعني طبق السلطه ده، يعني ما اعرفش اقعد على الاكل من غيره صراحه. يعني في ناس مش بتحب قوي السلطه، ولكن لا انا عكس، يعني انا بحب طبق السلطه جدا، يعني ممكن هو اللي ياكلني على الاكل. فاهمين قصدي ايه؟ بصي مهما كانت الوجبة حاولي دخلي خضار كتير بحيث تعوضي ولادك. الخضار مليان فيتامينات، حاولي دخلي خضار بقى ايه على قد ما تقدري. آه، هتيجي مثلا تعملي وجبة اقتصادية، او يعني مثلا ايه، عندك ربع كيلو مثلا لحمة مفرومة عاوزة تعملي بيه غدوة. احنا مش هدفنا ان احنا نزود كمية وان هو يرمي معايا كمية بس، لا. دخلي مثلا معاه برغل لو هتعمليه في كفتة، دخلي معاه فول صويا، دخلي معاه اي، يعني انا لو دخلت فيه برغل طب ما هو بروتين، فاهمة قصدي؟ انا كده باكلهم بروتين نباتي وبروتين حيواني. فحاولي ايه يعني، انا بكتر الوصفة وفي نفس الوقت بحاول اخليها مفيدة على قد ما تقدر، على قد ما نقدر، عشان الولاد دي ما تتظلمش، يعني بجد اللي مظلوم في النص الولاد، يعني دي ولاد لسه بتطلع ومحتاجة فترة نمو، وجسمها محتاج غذاء. يعني بجد بجد ربنا يعيننا على اللي احنا فيه، وربنا يرزقنا يا رب برزقهم، ويوسع علينا جميعا يا رب العالمين. فحاولي خلي من وصفة عادية، حاولي دخلي فيها يعني على قد ما تقدري كمية فيتامينات، وكمية طبق البنجر اللي أنا دايما بعمله معاكم، طبق سلطة جنب الأكل، ابدأي عوضي الأكلة. فاهمين قصدي إيه؟ أتمنى يا رب أكون ضيفة خفيفة على قلبكم. ويا ريت لو وصلتي معايا لحد هنا يا ريت ما تبخليش عليا باللايك، وتشتركي معايا في القناة وتفعلي الجرس على الكل عشان يوصلك إشعار بكل فيديو جديد أنا بنزله. وهنا كنت شاوية سمك، ده شوياه عند الراجل جاهز، ابتديت ان انا احطه، ومادام الاكله ايه كلفناها شويه قلت خلاص يبقى مش هنعمل رز، وهنستبعد الرز خالص وناكل بالعيش يعني. اعملي معادلة كده، وازي أمورك، وربنا يرزقنا يا رب جميعا. وأتمنى أكون ضيفة خفيفة على قلبكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.